اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره والشهداء تحت لوائه. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم شاف المرضى لا سيما المنظورين. اللهم اقض حوائج المحتاجين لا سيما المعينين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل الكافرين والمنافقين والظالمين. اللهم آمن بلاد المسلمين لا سيما هذا البلد الكريم. اللهم اجعله بلدا آمنا من كل سوء. اللهم اجعل عواقبنا إلى خير.